اهلا وسهلا. اهلا وسهلا بحضرتك. اخر حاجه بقى كنا بنتكلم فيها. احنا اتكلمنا المره اللي فاتت عن قراءه النفس، قراءه اوكي. خاصه. مهم. وبعدين كان في سؤال في الاخر ما لحقناش ناخده، اللي هو اللي هو انا قرات نفسي وبس اكتشفت ان فيها بلاوي وعقد. اوكي. الخطوه اللي بعد كده اعمل ايه طيب؟ طيب، اول حاجه ودي هترجعنا للقراءه العامه، اه. ان انت تعرف انك لست الها. مش احنا قلنا كده؟ مم. انا لست اله وانت لست الها. يبقى طالما انا لست الها وانت لست الها، يبقى من المتوقع ان انا لما ادور جوايا الاقي ايه؟ كلاكيع. نعم. طيب، فاكر لما قلنا النفس روح وجسد؟ ايوه. طيب نيجي على الجسد. الجلد اللي قدامك ده لو انا شلته، هل المنظر اللي تحتيه مقبول بالنسبه لك؟ لا طبعا. هي افلام الرعب قائمه على ايه؟ يشيلوا الجلد وبس مم. تلاقي المنظر جوه مش لطيف. طيب، لما الانسان لا قدر الله يبتلى بحرق، مم. ليه المنظر ده بالنسبه لنا بشع؟ لانه يري شيء في الداخل لا نريد ان نراه. ربنا سترنا في الجلد ده. طيب، وكذلك الروح. مم. في عندنا حاجات جوانا في الحقيقه لو اطلعنا عليها سنرى ما لا يسر. دي طبيعتنا، نحن لسنا آلهة، نحن بشر. وده هيدخلني في موضوع مهم جدا، وهو يمكن مصطلح كررناه الله اعلم كم مره لحد دلوقتي، وهو قبول الضعف. ان اقبل انني مخلوق او مخلوقه، وبالتالي انا لست كاملا، لست مطلقا، لست الها، لست ملاكا. يبقى اكيد لما انا قريت نفسي طلع انه عندي ضعف، طلع ان انا عندي مثلا ضعف في الحته الفلانيه، شهوه معينه غلبت علي، ذنب معين، تقصير في حته معينه. الخطوره بقى أن لا أقبل هذا الضعف. طب لو أنا ما قبلتش ضعفي هيحصل إيه؟ هخش في مصيبة، ألا وهي أنني أكره نفسي، وأبقى دايماً عايز النفس دي يا رب يحرقها بقى وأصفر العداد بتاعي من الأول عشان أبقى يعني ملاك طاهر نقي. أروح أغلط تاني فبكره نفسي، فأتمنى بشيء من الخيالية أن أنا أرجع تاني. طب يا حبيبي انت بتعمل ده بعد كده بيوصل للاكتئاب وينتحر في الاخر طبعا، وارفض نفسي وابقى اقارن نفسي بالاخرين ومش عارف ايه. واحده من الحاجات فاكر كنا اتكلمنا عنها من المدخلات المسيئه للحكايه دي، الانمي والكرتون الياباني والكوري والمش عارف ايه والمانجا وما مانجا والمسلسلات والصوره الهوليووديه الوهميه اللي توصلني الى درجه ان انا اكره الواقع وابقى كاره حتى ان انا ابص في المرايه، مع ان انا الاصل والصوره دي وهميه. طيب، فيبقى ما المطلوب مني؟ ان انا اقبل ضعفي. طيب، من الطبيعي ان البعض يسال يعني ايه قبول الضعف؟ يعني ايه ان انا اقبل ضعفي؟ هل اقبل ضعفي معناها ان انا ارضى بهذا الضعف؟ القبول ضد الرفض في اللغه، القبول ضد الرفض. يعني وكلمه ان انا اقبل ضعفي معناها ان انا عارف انه النفس دي فيها ضعف، فاخدها من ايدها واساعدها وطبطب عليها. انما أنا لو رفضت نفسي بدايه هساعدها ازاي؟ هاخد بايدها ازاي؟ طيب، يبقى باختصار المطلوب ان انا اقبل هذا الضعف على انه حقيقه. انا ما عنديش نفس ثانيه. ايه، هشتري نفس مثلا من السوبر ماركت، هروح اجر نفس ثانيه، انا ما عنديش الا النفس دي، يبقى اقبلها كما هي. اللي قوي ازكيه والضعيف اهذبه، وهذا ما يجعلك إنسانا. وفاكر لما قلنا أن كمالك في نقصك؟ نعم. يبقى أنت جزء من نقصك أن تسعى لإتمام هذا النقص. السؤال الذي يعني يطرح نفسه كما يقال، طب أنا لو قبلت ضعفي مش ده مدعاة أن أنا أقبل بها على حالها ولا أزكيها ولا لا؟ لذلك أنا أقول للناس لو عايز تقبل ضعفك في حاجتين لازم تفتكرهم دايما. أولاً أنك أحسن مخلوق، أحسن مخلوق، أحسن تقويم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. يعني إيه أحسن تقويم؟ يعني سمباتيك وفت ومش عارف إيه؟ لا طبعاً. طب واللي بيتولد بثقب في القلب وساق مبتورة ولا ده مش أحسن تقويم؟ طب سياق الآيات بيقول إيه؟ لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم إلا ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. يبقى أحسن تقويم هو الذي يستطيع أن يكون من الذين آمنوا وعملوا الصالحات. هو ده أحسن تقويم. ساعتها بقى مش أحسن تقويم إنك تبقي شبه باربي، مش أحسن تقويم
انك تبقى فت وشبه الممثل الهوليودي الفلاني ولا البطل مش عارف ايه. مش احسن تقويم انك يبقى شكلك عيون مش عارف زرق وخضر ومش لا، مش احسن تقويم انك تبقى من الناس اللي شكلهم ولبسهم ده مش احسن تقويم. احسن تقويم ان تكون من الذين امنوا وعملوا الصالحات. قلنا هنفتكر حاجتين، ان انا احسن تقويم، وفي مقابل ذلك ان انا ممكن اعمل حاجات ناقصة وغيري يكملها. ازاي؟ البعض يريد ان يكون كامل من كل الاطراف. طب لو انت كامل في كل حاجة يبقى انت محتاج الناس فيه. خلاص ما كده مش هحتاج. يعني لو انت كامل كنت هتقعد قدامي؟ لا. لو انا كامل كنت هحتاج حد يجي علشان يكمل معي هذا الدور الذي أؤديه في الحياة؟ لا طبعا. يبقى أنا ناقص أكتمل بك، وأنت ناقص تكتمل بي. ودي حاجة أنا بقولها للمراجعين في العيادة عشان أكسر الكبر اللي جواهم. بعضهم بيبقى جاي كده وكأنه إيه اللي جابني هنا. فعلى طول أروح أقول له بص، ربنا سخرني ليك وسخرك ليا. فحتة سخرني ليك ربنا قالها يعني بالظبط، احنا مسخرين. طيب، فأولا قبول الضعف علشان يتعمل، يعني عشان يتفهم أنا عندي حاجتين، إن أنا أحسن تقويم وأن في غيري قد يكمل ما لدي. وعشان كده في نصوص معينة قرآنية نبوية أنصح إنه الناس ياخدوها كباكيج كده، ولله المثل الأعلى ولكلامه، عشان يفهموا قبول الضعف. أولا، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. 2، كرمنا بني آدم. 3، أهو أنت أحسن تقويم ومكرم، بس لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لأنه إحنا لما نكلف أنفسنا فوق طاقتنا وبنغلط لا نطيق أنفسنا ولا نقبلها. بس دي مشكلتك أنت، ربنا ما أمرش بكده. أيوه. 4، لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها. يبقى أنت أوتيت، فاضل بس تعرف إيه اللي أوتيته عشان تشتغل. 5، قد أفلح من زكاها. عشان ما تقولش أهو الدكتور بيقول لك قبول الضعف، بس في تزكية. أنت تقبل ضعفك وتسعى لتزكية هذا الضعف. إنما ما ينفعش تقول علشان أنا بقى ضعيف وربنا خلقني ضعيف يبقى أنا أفضل على هذا الضعف. لا طبعا، هذا غير مقبول. غير كده بقى افتكر، لو لم تذنبوا لأتيت بقوم يذنبون فيستغفرون فأغفر لهم. يعني أنت جزء من الباكج بتاعك إنك بتغلط. كل ميسر لما خلق له. حد هيعمل حاجة، أنت هتعمل حاجة تانية. أنا هنا هجيب نص لشخص عامل يعني مش الكل يتفق عليه، وهو سيد قطب رحمه الله. في كتيب صغير أنصح الكل أن يقتنيه، اسمه أفراح الروح. بيتكلم في حاجة جميلة جدا. بيقول لك إيه؟ يقول: لم أعد أفزع من الموت حتى لو جاء اللحظة. لقد أخذت في هذه الحياة كثيرا، أعني لقد أعطيت. بص المعنى. لقد أخذت في هذه الحياة كثيرا، أعني لقد أعطيت. لست أعني أن أحدا قد أعطى لي شيئا، لكن فرحتي بما أعطيت لم تكن أقل من فرحة الذين أخذوا. طبعا هو بيفسرها بكلمة ثانية، بيقول لك: أحيانا تصعب التفرقة بين الأخذ والعطاء لأنهما يعطيان مدلولا واحدا في عالم الروح. في عالم المادة لو أنا اديتك حاجة مثلا في إيديا وأنت خدتها، في عالم المادة أنت سلبتني شيئا، لازم تحط حاجة في مكانها. صحيح. لكن في عالم الروح مجرد أن أنا مديت إيدي ليك، خدتها ما خدتهاش، شكرتني ما شكرتنيش، شتمتني، أنا من أول ما مديت إيدي في عالم الروح أنا خدت الأجر. نكمل بقى. قال إيه؟ شوف قبول النفس. لم أعد أفزع من الموت أبدا حتى لو جاء اللحظة. لقد عملت بقدر ما هنالك أشياء كثيرة أود أن أعملها لو مد لي في الحياة، لكن الحسرة لن تأكل قلبي إذا لم أستطع. بص قبول النفس. إن آخرين سوف يقومون بها. إنها لن تموت إذا كانت صالحة للبقاء، لأن العناية التي تلحظ هذا الوجود لن تدع فكرة صالحة تموت. راجل زي ده إزاي ممكن تخليه أو تخدش قبوله لنفسه؟ راجل قابل نفسه للدرجة ينهي الكلام كله لم أعد أفزع من الموت حتى لو جاء اللحظة. لقد عملت بقدر ما كنت مستطيعا أن أعمل. أما غلطاتي فأنا نادم عليها وأكل أمرها إلى ربي. غاية في القبول، غاية. أهو الراجل طبعا، وده رد على الناس اللي بيقول لك قبول الضعف إن أنا ما اشتغلش. طب ما هو اللي بيقول الكلام ده ترك مؤلفات وترك إرث وترك، ده كان في زنزانة متر في متر ونص وطلع منها في ظلال القرآن.
فما فيش حجه البني ادم. ابن تيميه في قلعه دمشق يحبس فتخرج مجموع الفتاوى، طيب وغيرها وغيرها وغيرها. ما ينفعش تقول عشان انا بقبل ضعفي يبقى اقبلها على حالها فلا ازكيها. يعني قبول الضعف لا يعني الموافقه عليه، لا يعني الموافقه على الضعف، بل يعني ان انا فاهم نفسي وعارف ان هو ده الباكج بتاعها، فلازم اقبلها كما هي. طب انا لو قبلت ضعف هيبقى عندي نوع من انواع اليأس. طيب انا عندي قنوط من ان انا انسان ضعيف. الكلام ده سليم في حاله واحده، انه معاييرك بتاخدها منين؟ من الاخرين. لكن لما تبقى معاييرك واخدها من اللي بيقول عنك احسن تقويم، هيبقى ايه الفرق؟ هيبقى اللي خلقك يقول انا قابلك زي ما انت، تعال لي زي ما انت. ولذلك انا اقول لاصحاب وهم الكمال اللي عندهم وهم الكمال وعايزين كل حاجه تبقى بيرفكت والبيرفكشنست والكلام، بقول لهم جمله: اقبل على عتبات رحمته وتمرغ بنقصك. ربنا بيقول لك تعالى بس انا قابلك زي ما انت. المشكله فينا احنا بقى اللي عندنا الكبر الخفي ده. لا انا مش عايز اجي لك زي غيري، انا عايز اجي لك باعمالي. لجنه الرحمه دي للمتخلفين الفساق مش عارف، انما انا لازم اجي لك كامل مكمل. لا يا حبيبي، لا يا حبيبي، انت ستاتي بافضل اعمالك وستحتاج الى رحمتي. طب ايه اللي ما يخليش الانسان يقبل ضعفه؟ اكتر من حاجه للاسف. التربيه. ازاي؟ تعالى يا ولد، انت خدت كام النهارده؟ 49 من 50. 49 من 50 يا فاشل. يا 49 من 50 حمد ربنا يا ماما، ده انا مش عارف ايه. التربيه التي تعود الناس على ان لا يقبل الا الكمال. طيب، والاهالي بيقعوا في الفخ ده احيانا. هو كلامه بيعني شيء لكن وشه بيعني شيء اخر. خلاص خلاص يلا خلاص مش مشكله يا حبيبي، خلاص برافو. برافو ايه ده باين من شكلك انك كارهني النهارده يعني. فاولا عدم قبول الضعف من الاهل. المقارنه دائما بالقصص الوهميه. للاسف بعض الدعاة الجدد وحكايه ستيف جوبز وبيل جيتس ومش عارف ايه، ده كلام يدعو الى وهم الكمال، وما بنعرفش انه حقائق هؤلاء انه حياتهم فيها كثير من الضعف. طيب، من الحاجات اللي تدعو الى وهم الكمال للاسف الاستثناء في القصص الوعظيه. وكان فلان يقوم الليل بركعه واحده، وكان يقرا يختم القران. يا حبيبي شويه شويه، ده احنا يا دوب عندنا شباب يا دوب بتصلي ومحافظه على ورد يومي وركعه وتر. فكثره القصص الوعظيه دي قد توقعه في وهم الكمال فلا يعود يرى. جاني مره واحد من الشباب بيقول لي يا دكتور انا مش كويس ليه؟ انا مش عارف اكمل الورد اليومي. قلت له انت الورد اليومي عندك قد ايه؟ قال لي جزء. قلت له ليه يا ابني؟ ليه يا ابني؟ صفحه واحده خير وبركه يعني. لا معقوله معقوله. معقوله، ايه المشكله يعني؟ انا عندي انك انت يبقى عندك صفحه واحده، ولا ان تثقل نفسك مره في جزء وثلاث ايام ما تقراش ولا حاجه. ادومها وان قل. بس ده مش دعوه للناس ان هم يتقاعسوا يعني ويقعدوا خلاص. ادومها وان قل، ما احنا قلنا ادومها وان قل. وبالمناسبه في جمله كده معروفه اللي هي مصداق لادومها وان قل. الاجانب بيقول لك it's easy to get an A but it's very difficult to keep at A. سهل جدا انك تجيب الاي، بس صعب جدا انك انت تفضل محافظ على الاي دي. احنا دايما عندنا ايه؟ all or none. يا اما النهارده اقرا القران كله واختمه في يوم واحد، يا اما بكره وبعده وبعده ما اقراش ولا حاجه. ادومها وان قل. طب دكتور، احنا كررنا كتير كلمه وهم الكمال. ايه المقصود بوهم الكمال؟ وهم الكمال ان انا اتوهم ان انا انسان غير ناقص، لا يصدر مني خطأ، لا اخطئ، لا اتعثر، لا يصدر مني ما يدل على انني احتاج الى غيري، وعندي شيء من الكبر الخفي ان انا ما احتاجش غيري، انا بين قوسين سوبرمان. ده وهم الكمال. وده للاسف رايت كثير من الناس يسوفون اعمالا، لا يصدر كتاب، لا يخرج بحلقه فضائيه لانه عايز المسائل تبقى بيرفكت دايما، ودايما بيأجلها لدرجه انه في الاخر ما بيطلعش حاجه. كما قال احدهم: كنت كلما اردت ان اصدر كتابي هذا قلت لعله يكون في غد افضل، فعلمت انه لن يخرج للناس، فاخرج كتابه واصبح من الكتب العمده في المكتبه. طب دكتور، هل عدم قبول الضعف هل يعتبر نوع من انواع الكبر؟ طبعا، لان انا ما بقبلش ضعفي وكان انا بقول مش انا اللي احتاج لغيري. هو ايه تعريف الكبر؟ بطر الحق وغمط الناس. بشوف نفسي ان انا ما بحتاجش لغيري. مش حصل معايا موقف انا ومراتي لما كنا راجعين من امريكا. كنا راجعين فبنعزل كل حاجه وبنحاول نوزعها. فقلت لمراتي خلاص تعالي نطلع كل حاجه للمركز الاسلامي اللي جنبنا. قالت لي طب ايه رايك نخلي على الاقل كرسي الطعام وكرسي العربيه عشان البنات. قلت لها لا، حتى ده هنلاقي حاجات كتيره. فكتبت على الفيسبوك ايام ما كان عندي فيسبوك انه يا جماعه احنا جايين ولو حد عنده حاجه. فمراتي راحت ايه اللي قلت لها ايه في ايه؟ قالت لي انت هتطلب من الناس اللي لو حد عنده حاجه مش عايزها. قلت لها ايه المشكله؟ قالت لي عبد الرحمن بقى طبيب وطبيبه يقعدوا. قلت لها ايوه، ايه المشكله بقى؟ ايه المشكله؟
البرستيج بتاعنا يعني. امال فين اعاده التدوير والمينيماليزم والمش عارف ايه؟ وجزاه الله خير طبعا ساعتها قلت لها خدي بالك من الكبر الخفي. اول ما قلت كلمه الكبر الخفي جزاه الله خير قالت لي لا كمل. كتبت، وصلنا البلد، تاني يوم كان عندنا 4 كراسي مقاعد يعني طعام، 4 كراسي. والناس اللي جابوهم قالوا لي يا دكتور شكرا انك طلبتها، والله موجوده عندنا وجديده وفي منها لسه التاج بتاعها فيها ما حدش بيستخدمها. وبناء على الفكره دي عارف حصل ايه؟ جمعيه عندنا تطوعيه عملت اعاده تدوير ولسه شغاله، الناس بتحط الحاجه فيها ايه اللي حصل؟ ان انا كسرت الكبر اللي جوايا. ما عنديش اي مشكله ان انا استخدم حاجه عندك. هل في عندي مانع؟ هل في عندي حاجه ماديه ان انا انزل انا ومراتي نشتري حاجه جديده؟ لا طبعا. بس ما فيش اي مشكله ان انا استخدم حاجه غير يستخدمها. دي حته من الكبر الخفي طبعا. طب دكتور، انا دلوقتي قبلت ضعفي، ايه الخطوه اللي بعد كده؟ الخطوه اللي بعد كده اللي هي تقدير النفس بالتخليه والتحليه، ودي اللي علينا يعني نتكلم عنها في الجلسه القادمه. بس يا ريت تفكرني في الجلسه القادمه اديك مثال من امثله الصحابه على قبول الضعف، انا يعجبني انك تسمعه مني ان شاء الله. طيب ان شاء الله. اشكرك دكتور. نراك على خير. شكرا. اهلا وسهلا.